السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الواحد الصمد الأحد الذي خلق وحده العالمين، والصلاة على النبي الأكرم الذي لم يحب ما شاء وشئت وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. حضرة رئيس الحفل الموقر وسادة الأعزاء وزملاء الفصول، إن الله تعالى وجد هذا العالم وخلق كل شيء يوجد في هذا العالم. الله واحد أحد صمد قادر على كل شيء، جبار قهار، هو الذي بعث الأنبياء والرسل إلى هذا العالم بهدف ينقذ الناس من عبادة الأوثان إلى عبادة الله، ومن عبادة الأشجار إلى عبادة خالق الأشجار، ومن عبادة الأولياء إلى خالق الأولياء. حينما دعا الأنبياء والمرسلون إلى عبادة الله الخالق وتوحيد الرب الرازق، فدخل عدد من الناس في الإسلام ودعوته. أخيرا أرسل النبي الخاتم بالكتاب الخاتم إلى هذا العالم لإنجاء الناس الهالكين من الكفر بالله إلى توحيد الرب الجليل، فدخل العرب والعجم في حظيرة دعوته واعتنقوا الإسلام والأمور الدينية. هؤلاء هم الرجال الذين اعتقدوا بتوحيد الرب الجليل، هم الذين آمنوا بتوحيد الربوبية وتوحيد الصفات وتوحيد الألوهية والعبادة. أما توحيد الربوبية فيجب على العبد أن يعتقد بأن الله وحده يحيي ويميت، هو الذي وحده يخلق ويرزق، فلا محيي ولا مميت إلا هو، فلا خالق ولا رازق إلا هو، فلا نافع ولا ضار إلا هو، فلا معطي ولا مانع إلا هو. عندما ينصرف العبد عن مثل هذا الاعتقاد يخرج من الإسلام ويمرق من الدين الذي قال عنه القرآن الذي ليس فيه عوج، ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. وفي مجتمعنا البشري كثير من الرجال والنساء ينحرفون عن هذه العقيدة، فالرجال الصالحون الفرد عليهم أن يلتفتوا إلى هذه الناحية ويخرج الناس الذين يعمرون في الظلمات من الظلمة الهالكة الحالكة. أما توحيد الصفات فعلى العبد أن يعتقد بأن الله تعالى له الأسماء الحسنى التي تتواجد في كتب الأحاديث الشريفة وأسمائها والقرآن الكريم والآخر. لا ينبغي لفرد من أفراد البشر أن يصف أحدا بالأسماء الحسنى، لأن الله واحد أحد في أسمائه وصفاته، ولذلك ورد في التنزيل العزيز: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. إن الله تعالى يسمع ويبصر، ولكن ليس له سمع ولا بصر مثل الخلائق والعباد. إن الله تعالى يبطش ويستحي، ولكن ليس له يد ومجلس كالإنسان وأفراده. إن الله تعالى منزه عن هذه الأشياء كلها. أما توحيد العبادة والألوهية فعلى العبد أن يتعبد الله تعالى وحده، لا يشرك أحدا من الخلائق بالعبادة والسجود له. لا يجوز لأحد أن يتعبد سوى الله تعالى، كان هذا هو السبب الوحيد الذي بعث به الأنبياء والرسل إلى الدنيا. كانوا يخرجون الناس من عبادة الأصنام والسجود للأوثان إلى عبادة الرب وحده والسجود له. عندما قال نوح عليه السلام لقومه أن يهجروا الأصنام ويقابلوا عبادة الأوثان فشمروا عن ساق الجد، وقال الملأ الذين كفروا من قومه لقومه: لا تعبدوا هذه الأصنام، هذه الأصنام تنفع وتضر، هذه الأصنام تحيي وتميت، هذه الأصنام تنظر المطر القصير، هذه الأوثان تجدي نفعا كما تفتقرون إلى النفع. نبينا نوح عليه السلام بلغ الرسالة الإلهية واستمر أن يبلغ 1000 سنة إلى 50 عاما، ولكن القوم لم يتقبلوا دعوته إلا شركة قليلة، ولكن الشركة القليلة عرفت التوحيد ومقتضاه وفازت في الدنيا والآخرة. إن الله تعالى جعل الإنسان شاهدا للشرك، حيث منع الفقهاء الكرام الصلاة في الصريح وعند الصريح، لأن الصلاة عند الصريح من شوائب الشرك.
اللهم احفظنا عن الشرك ووفقنا فهم التوحيد والعقيدة المستقيمة. أكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.